الإعلام في اتخاذ القرار أن الإعلام هو الذي يصنع الوعي. من خلال الوعي يتصرف المواطن العادي في حياته اليومية، سواء على المستوى التجاري في اختيار السلع وغيرها من القرارات، أو وهنا الأهمية على المستوى السياسي في تحديد نواب الشعب، سواء كان ذلك حزبا أو رئيسا أو أي شيء آخر من أشكال تفاعل المواطن مع الشأن السياسي. أعتبر أنه المواطن يستطيع الجزء الأكبر أو الجزء الحاسم من المعلومات ومن الوعي، ومن ثم القرار عن طريق وسائل الإعلام. من ثم تأتي أهمية أن تكون وسائل الإعلام تجمع الحياد بالموضوعية، أن تمكن بصفة شفافة المواطن مما يستحق من معلومات، وتمكنه من التحاليل التي تجعله يختار. وعلينا هنا أن نميز بين الإعلام الحزبي الذي هو إعلام منحاز بالضرورة، وبين الإعلام العمومي الذي هو يمول من الشأن العام وعليه أن يجمع الحياد بالموضوعية، والإعلام الخاص الذي هنا الإشكال الأكبر في تونس. لا نعلم إن كان من حقه أن ينحاز أو لا يحاز، حين نرى أن الواقع أن الإعلام الخاص في أغلبه منحاز بحكم انتمائه لهذه الجهة أو تلك. سي نصر الدين، الإعلام الجهوي أين يتموقع اليوم الإعلام الجهوي بالمقارنة بالنسبة للإعلام الوطني؟ أعتبر هناك مفارقة على قدر كبير من الأهمية. الإعلام في العالم يشهد انفجارا كبيرا حين يمكنك الانترنت الآن من أن تطلع على تجارب دول عديدة بصفة يومية أو بصفة آنية مباشرة، لكن هذا الانفجار على مستوى العالمي صاحبه أو أسس لنوع من الانكفاء على الإعلام الجهوي. المواطن صار يطالب بإعلام الجهة أو حتى الإعلام المحلي، وهناك الآن ما يسمى بإعلام القرب الذي يشمل حتى إعلام الحي. في وسائل الإعلام أغلبها تجمع بين الإعلام الإلكتروني وإعلام المواطن الذي يهتم بالشأن اللصيق للمواطن في حياته اليومية المباشرة. لا تصح.